كوكو الغزالات، مرحبا بكم على القناة ورمضان كريم. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم جولة خفيفة في لافواغفوي باش تشوفوا الجديد. خليكم معايا ومن بعد غادي نوريكم جولة في ليدل مع بعض المشتريات. وكما كتشوفوا لافواغفوي ما كنمشيش ليها دائما، كاينين دي تروك زويونين هكا ديال الزاج في الالوان باثمنه جد مناسبة، بحال هادو دايرين 2 اورو 79. هاد لي بوجواغ حتى هما زويونين. هاد لي فاز كاينه فريمون، كاينه لو شوا الاشكال والانواع، كاينه اللي على شكل بول، على شكل كاس. فريمون الا كتقلبوا على شي شكل معين بحال هادو اللي كاينين في اكسيون ولكن الثمن ديالهم طالع. هادو عجبوني، هادو كاينين على شكل قلب. كاين هاد الشكل هذا طويل زعما، عجبوني هاد لي شوندوليه البنات، غادي نوريهم لكم من بعد. الصراحه كيحمقوا، كاينين الكبار وكاينين الصغار. هادو البنات شوفوا شحال زوينين واعرين، عجبوني. 6 اورو 99 الكبير، والصغير كيدير 3 اورو 99. هادو يجيو فوق الطبيله ولا في بيت النعاس يجيو نخوه. صراحه عجبوني بزاف. كاين هاد الشكل هذا 19 اورو 99. لا فوغفوي ما كنجيش ليها دائما كما قلت لكم، مي دائما حتى هي كيكون فيها الجديد في الديكورات، هكا في لا فيسيل ديال لا كويزين. وكتعجبني فاش كيكونوا فيها لي بروموسيون. هنا في الغيون ديال لا كويزين كاينين هادو زويونين، هاد لي كوبيل بهذاك ديالهم د الخشب. هنا البلاصه ديال القراعي ديال الزيت وديال الملحه صورتهم لكم، حيت بزاف د البنات كيسولوني منين شريت هذيك ديال الزيت اللي عندي. هي كتبان لكم ب 5 اورو 99. هنا داكشي ديال الانوكس، الشبيكات هكا ديال لي فخوي، عندهم بزاف ديال لي موديل. وهنايا صورت لكم داكشي ديال الخشب، البنات اللي كيعجبهم هادشي ديال الخشب بحال هادي ديال الفخوماج. اي حاجه هكا ديال الخشب كتلقاوها في هذا الغيون هذا، قطاعات اولا هكا ديروهم بور لا بريزونطاسيون دي بلاطو ديال لابيرو. وهنا بنات جيت ليدل لقيت الحويجات دايرين ديال هكا خاصين برمضان، دايرين هاد ساميه، هاد الجلوكوز ماشي العسل، كيدير 3 اورو 78. وهنايا دايرين الساشيات ديال العطريه 69 سنتيم. هنا دايرين هاد سكر فانيي 63 سنتيم، بات داموند 1 اورو 75. كاينه هادي 10 اورو 99. العسل هنايا 4 اورو 99. اتاي الديفير. هنا جابو بيجامات 6 اورو 99. هادو 4 اورو 99 ديال البنيتات الصغار. شي بيجامات تيشيرت فوقانيا، لي بيجاما هكا زوينين. بيجامات هما هادو 6 اورو 99. وهنايا هاد لاسبيراتور اما اللي دايره 19 اورو 99 من عند سيلفر كريست. وهنايا هاد السراول لولا كوطون 9 اورو 99. هنايا 8 اورو 99 هاد لي غموضه. هنايا 7 اورو 99 شورت اون كوطون بحال هكا. كاين غير لي صغيورين حتى 44. كاين هاد اللون وهاد اللون. كاين دي زيسبادغي 9 اورو 99. هاد لي جوب
اورو 99 لي جو. وهنا كومبينيزون دايره 8 اورو 99. زوينه غير طايات صغار، هادو خصهم لي مانكان. دابا كاين تيشيرت 7 اورو 99 من هذا الشكل هذا. كاينه بزاف د الالوان. كاين هنا اون روب اون كوطون هكا فيها الصديفات. جابو هاد لي بويواغ البنات هكا اللي تيتبدل فيهم الالوان. هادو زوينين تيتخسر ليا الاخر، عاد ناخذ هادو ب 24 اورو و 99. وهنايا لي بالونس دائما كيكونوا هادو بالونس دو كويزين 7 اورو 99. وهنا هاد ميكسور بلونجون جابوهم هاد لاسمين 19 اورو و 99. معرفتش هذا واش زوينه البنات، اخذتو شي وحده تخليها لي في التعاليق، بغيت ناخذو لماما. كاينين دي ناب 4 اورو 99. وكاينه هاد الصوغبيتيير اللي دايره 19 اورو 99. كاينه في الخضر وفي الفيولي. كاينه اون بلانش ديكوبي كاينين في الالوان هكا فيهم دي بتي بوين 2 اورو 99. وهنايا فوال اون الومنيوم اسيرفير كاينه هادي كبيره 18 اورو 99. وهذا المقله 14 اورو 99. كاينه دي كوتو اون سيراميك في الالوان 2 اورو 99. هاد لي بواط كونسيرفاسيون فيها 3 جو بونس دايره 6 اورو و 99 فيها 3. وكاين هاد الشكل هذا هادو زوينين داك البلاستيك زوين. كاينين هاد لي تروك ديال الكوزينه ب 1 اورو 99. لي كوتو كبارين على الاخر 3 اورو 99. وهذا اللي كنديرو في لافابو 6 اورو 99. انا كنت خديت بحالو بالنص صغيور. كاينين هاد لي بواط دو كونسيرفاسيون 6 اورو 99 في اللوينات. كاينه في الفيولي في الخضر. بلاطو اونتي ديغافون 3 اورو 99. هذا كاينه غير في الموف والخضر كاين زوينين. وانا رجعت لكم البنات. المهم ساليت التقضيه ديالي من ليدل، غادي نحاول نبارطاجيها معكم دابا. ماشي حتى ندخل للدار عاد كنبقى نجبد وكيكون ظلام الحال. سورتو دابا غادي ندوز لو كلير. الا صورت لكم شي حاجه راه غادي نحط لكم اون فيديو ابار. دونك فوالا غنبارطاجي معكم داكشي اللي خديت هكا غير باش البنات اللي ما عمرهم ما جربوا شي حاجه وبغاو ياخذوا عليها هكا فكره. حتى الجوله اللي درت لكم راه كانت فيت فيها البنات. المهم حاولت نوريكم الجديد اللي كاينه في لي غيون عندنا. دونك هنايا خديت بطاطا، خديت هذا الفيلي الصغير، ما بقيتش كناخذ داك الكبير دغيا كتولي ليا خضره. ما عرفتش واش حتى نتوما البنات. الوغ هنايا خديت الفجل كان اون بروموسيون. تيان لي ليغوم. هنايا خديت لا كريم فريش اللي كنستعمل في هكا في الكيش كنطيب بها. خديت الطون ديال التورنوسول ما بقاش البنات، ما عرفتش واش نتوما عندكم، خليوها ليا في التعاليق. كاين هذا ب 1.45 €. خديت هذا منه وحيده، مي الا درنا الكالكول كاينين واحد جوج كيتباعوا مع بعضياتهم كيتبقى مرخص. غادي نوري لكم من بعد. هو هذا البنات، هذا كيتبقى من 2.75 € شي حاجه بحال هكا. وهذاك اللي وريتكم الاولاني 1.45 €. Ah, j'ai pris encore un autre. J'ai pris un autre ton. غلطت انا، كنت باغا ندير غير المقارنه صدقت خديته. خديت هنايا الفرomاج، هنايا المونغا او مورسو هذه 90 سنتيم. هنايا الزيتون كحل مقطع ومحيد ليه العظم، ما مقطعش ولكن محيد ليه العظم. هنايا واحد القريعه. هنايا هذا الكاطو اسبانيول هكا داير بحال المحنشه فيه السكر، ما عرفتش واش غيكون زوين ولا لا. 1.29 €. هنايا لي شيبس، هنايا الكاشير، هنايا هاد لي سوسيسون اللي كياخذهم امير دائما حلال. هنا البلون دو بولي حلال. هنا خديت لو سوكر. الفرماج البنات رجعت كناخذ هذا اللي فيه 3 فرماج فريمون كيجي معلق في البيتزا وفي كلشي في لي كراطا.
صراحه ما بقيتش كناخذ الاخر. اون بليس الي موان شير هذا 3 فروماج. دونك خديت 3. عاوتاني هنا هاد لي شيبس هاد المملحات هكا بوغ لابيرو ولا هذا في الليل كيعجبني ناكل هادشي نقدم في كازا. هنايا عاود خديت شامبينيون اون بروموسيون 90 سنتيم. هنا الفرومبواز دايرينو 90 سنتيم كذلك، باقي جديد. هنا خديت الحمص وكاو بغي ندير الحريره. هنايا خديت لو كاري اون فروماج. هنا لي ساردين هكا بوغ اون سالاد مع بصله ومطيشه كتعجبني انا هكا في رمضان. هنا خديت لي كوردون بلو، هادو دايرينهم اون بروموسيون شي 1.65 فيه 4. هنا خديت هاد الميكس ديال لي طوماط هكا ديال المطيشه بوغ لا سالاد، بصح يكونوا حلوين ميكونوش باسلين فيهم شي مذاق. هنا هذا عاد شفتو جابو هاد البويون د ليغوم راه سون كونسيرفاتور سون غيان. كاينه حتى لا مارك كنور اما ماجي مي زايده شويه في لو بري. هذه دايره ب 76 سنتيم. هكا تبغيو ديروا شي سوب اولا هكا في الحشوات كنحتاجو ديال ليغوم ما فيه لا اللحم لا حتى شي حاجه. المهم راه دابا ولا عند ليدل. في خديت غير شويه ديال الخبز بور سوار. وهنايا دي بتي بان ودي كرواسون كنت باغيه نعمرهم. الساعه كاينه غير ديال الزبده انا بغيت ناتور باش ندير فيهم لا شاركوتري والبيشاميل. وهنا غادي يبان لكم غير العصير. خدينا العصير بوغ لا سيمين ولا 10 ايام. هنايا هاد الايس تي. هنايا لا صوص طوماط البيوري ديال الطوماط. وهنايا عاوتاني العصير. هنا الزيت. هنايا كيكو اونكور دي غاتو دي سويس. هادو دي سويس. وهذا على بغيت ندير شي فيغين اولا تشيز كيك. هاد لي غاليت هادو بغوتون. وصافي هنايا عندي باكيه ديال الحليب. صافي خديت هذا الكتالوج. هذا ما كيجيش للدار، هذا كيكون عندهم في الدخله ديال لي بروموسيون. غادي نشوف لكن فيه شي حاجه زوينه داكشي ديال الكوزينه. الغزالات ديالي تقاسمت معكم هاد الخريجه هذه ديال ليدل. المهم كنتمنى انكم تدعموني كما العاده بلي لايك ديالكم ولي بارطاج، وكذلك ابوناو لاشين الا كنتو هاد اول مره كتشوفوا لا فيديو ديالي. وصافي كنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.